زامي جيسبيغ كو زالي بيان راكم متزنيتي. مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك حتى القناه ديالي متزنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. قبل ما نبدا ان شاء الله لا فيديو تنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه وجميع المتمنيات ان شاء الله باذن الله، والتوفيق في اللغه الفرنسيه واللغات الاجنبيه الاخرى ان شاء الله باذن الله. هاد لا فيديو ان بو سبيسيال، علاش؟ ان شاء الله باذن الله غادي نوريكم كيلكو ميثود باش ان شاء الله دوي باللغه الفرنسيه وتكتب باللغه الفرنسيه. شوف غادي تتبع لا فيديو من الاول حتى الاخر ديالو وتخرج ليكزيرسيس. ونقول لك واحد القضيه، الا تبعتي الفيديو كله وما استطعتيش انك تقول جمل، عارف المشكل فيك. باش نكونوا شويه واضحين، تتبع لا فيديو، كتب هاد لي زانفورماسيون اللي غادي تشوف، ركز مع الشرح. الا ما فهمتيش عاود بزاف د المرات. الا ما كتبتيش عارف المشكله فيك اخويا ولا اختي، ما عنديش كيفاش غادي نزيد نبسط لك اكثر واكثر. ركز معايا الله يرضي عليك، ركز معايا وغادي تفهم ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نديروا دي فراز اللي هما سامبل، حيت اخر فيديو كنت درته فاش وريتكم كيفاش ديروا تعلموا اللغه بكل بساطه وكيفاش دير تعبر وهادشي. بزاف ديال الناس قالوا لي راه عافاك شرح لنا بطريقه بسطت لنا اكثر واكثر. هادشي علاش انني ارتئيت انا نشرح لكم هذا الدرس، ندير هاد لا فيديو واخا نورمالمون كنت باغي ندير. ركزوا معايا الله يخليكم، ركزوا معايا. غادي نمشيو السهل الممتنع. السهل الممتنع، واحد عمره ما قرا اللغه الفرنسيه يركز غادي يفهم. ركز معايا ركز. غادي نمشيو حنايا ببساطه غادي نمشيو لواحد لو فيرب سميتو لو فيرب اتر، اللي هو فعل الكينونه. هذا معروف كلكم تتعرفوا اغلبيه. لو فيرب اتر تنقولوا جو سوي، معناتها انا. tu es، انت. غير ركز باش غادي تفهم. هذا هو، هذه هي. نحبسوا غير حد هنا، ما عندناش ما نكملوا حنا التباقي. الا فهمتي في هادو راه كتفهم في التباقي. جو سوي، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، ils sont. بقى vous êtes، nous sommes، vous êtes و ils sont، ماشي مشكل. حنا مهم واخا تفهم غير بجو سوي خصك تفهم. ركز معايا اخويا، هذا سميتو لو فيرب اتر. هذا سميتو لو فيرب الكينونه، فعل الكينونه. هاد الفعل هذا اخويا شنو تيقول لك ولا اختي؟ شنو تيقول لك بكل بساطه؟ هما عندك بزاف ديال الاستعمالات، حنا نجمعوهم لكم في ثلاثه. فاش تبغي تقول، فاش تبغي تدوي على، نحاول نقصر السبوره باش ما يجينيش داكشي باش نجمع كلشي. فهمتي؟ فاش تبغي تقول الجنسيه، فاش تبغي شنو تقول الجنسيه، تبغي تدوي على الجنسيه. مثلا تنقول انا مغربي، غادي نقول je suis marocain. هاي je suis marocain. أنا مغربي بكل بساطة. tu es français، أنت فرنسي. elle est française، هي فرنسية. صافي هادشي. الوغ الحالة الأولى شنو هي؟ فاش نبغي ندويو على الجنسية. غادي ندوزو للحالة الثانية عاوتاني. الحالة الثانية هانت الحالة الأولى هادي. غادي ندوزو للحالة الثانية هي فاش نبغي نهضر، ركز معايا باش تفهم. فاش نبغي نهضر على المهنة. المهنة هاي غادي نديروها على جوج. مثلا تنقول لك tu es professeur، انت استاذ. professeur. tu es ingénieur، انت مهندس. tu es docteur، انت دكتور. تبقنا بسيط جدا. على فاش بغيت دير الحاله المهنه، فاش بغيت دير الجنسيه تنستعملو. غادي ندوزو لحاله اخرى فاش نبغيو نهضروا على الحاله النفسيه. ركز هنا، الحالة النفسية. هذا الاستعمال الثالث. الحالة النفسية مثلا أنا فرح، heureux. مثلا تقول لك ركز معايا، تقول لك il est heureux، هو سعيد. هو سعيد. il est triste، هو حزين. il est شنو آخر؟ نقدر نقولوا joyeux، هو مبتهج. يعني كاينين بزاف ديال الصفات. اتفقنا؟ هنا غادي ندوزو لهذه الحالة النفسية. كاينه حاجة أخرى نزيد لكم اللي هي رابعة. هنا نهضروا، ندير لكم هذه في الدوار باش تفهم. هنا نهضروا الحالة الجسدية. الحالة الجسدية سيتادير كوا، يعني فاش نبغيو نقولوا طويل، قصير، غليظ، رقيق. فهمتوني ولا فهمتوش؟ مثلا هي إلي، مثلا نقول لكم شنو شي صفة. مثلا نقول لكم غروند، إلي غروند هي كبيرة. إلي بوتيت هي صغيرة. إلي غروس هي بدينه ولا سمينه. الوغ كاينين بزاف. اتفقنا؟ ها انت حل معايا دماغك واحد شويه. كاينونه لو فيرب اتر. جو سوي، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، elles sont. استعملوا مع هاد الحالات هادو، خرج من الباب واسع. وها انت تتقول دي فراز وتتكتب دي فراز.
يعني راه النهار فاش قلت لكم بانك تقدر واخا غير بشويه ديال الباكاج وبشويه ديال لي فيرب تقدر تقول دي فراز وتكتب دي فراز. خصك تعرف بان لو فيرب اتر لو فيرب اور تيستعملوا بزاف لواحد الدرجه لا تصور اكثر الافعال استعمالا هما لو فيرب اتر لو فيرب افوار. اتفقنا؟ عاد تيجيو الافعال ديال المجموعه الاولى. ركز دابا نشوفوا لو فيرب افوار. افوار اللي هو الملكيه، سميتو باينه يعني شي حاجه تتملك. الملكيه مثلا تا هو نديرو فيه غير هاد لي تخوا هادو تنقول لك جي tu as il a و elle معناته عندي عندك عندي عندك عنده عندها. الوغ حاولوا تستربطوا بهذاك. غنمشيو للاستعمال الاول هو باش نهضروا على لاج، تنهضروا على العمر مثلا هذا هو الاستعمال الاول. مثلا تنقول لك جي 30 طون عندي 30 سنه. جي كتبوا بالازرق جي هي 30 طون عندي 30 سنه. هذا هو الاستعمال الاول. جي 40 طون جي 15 جي 14. الوغ سن عندي وتنزيد 11 في عمري عندي 30 سنه عندي 20 سنه عندي 40 سنه. مثلا تنمشيو تنهضروا عاوتاني على شي حاجه تتملك، شي حاجه شنو مالها تتملك. شي حاجه تتملك ركز معايا. الوغ هذا هو الاستعمال الثاني. شي حاجه تتملك، شي حاجه تتملك بحالاش مثلا تنقول لك tu as une voiture. tu as une voiture عندك سياره. tu as un appartement عندك شقه. tu as un stylo عندك قلم. اتفقنا ولا اتفقناش؟ tu as des amis عندك اصدقاء. يعني كاين خصكم تفهموا هذا. اتفقنا؟ غندوزو للحاله الثالثه اللي هي بالدارجه فاش تبغي تهضر. ركز معايا فاش تبغي تهضر على ما عرفتش هي باللغه العربيه مي غادي نقول لكم بالدارجه. فاش نبغيو نهضروا على تبغي تقول فيا الصهد فيا البرد فيا الجوع فيا، هنا تنهضروا على واحد بحال نقدروا نقولوا لي سونساسيون تيستعملوا حتى هنا هي تدخلوا في الحاله النفسيه. مي هنا لي سونساسيون عندها واحد المعنى اخر. المهم تعقل فاش تبغي تقول فيا باش ما تلف ما والو. فيا هذه استيزاسيون نيميرو 3. مثلا تنقول لك الا فان فيه الجوع إلا فان. نقول لك هنا إلا مثلا إلا سواف فيها العطش. إلا سواف فيها العطش. اتفقنا؟ يعني ها انت اخويا واختي ركز معايا. هاد لو فيرب هنا لو فيرب افوار تنقولوا جي tu as il a nous avons vous avez ils ont. انا كملتهم لكم. انا المهم عندي تفهم وتفهم شنو تنديروا باش تقدر تكتب جمل. دابا شنو انت شنو تتعرف غير لو فيرب تتعرف هاد اللعيبات. مثلا تتعرف لاج تدير العمر وتدير حداها الاون. هذا ساهل. هنا تنجيو الكلمات مثلا كلمات يبقاو بزاف ديال الكلمات كاينين. اتفقنا؟ ان اورديناتور ان بيرو مثلا اون فواتور مثلا ان فيلو اكسيتيرا اون بيسيكليت اكسيتيرا. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ يعني هنايا تعرف هادو. هنا كاين فان سواف شو فخوا. هنا الاحاسيس اللي فيا فهمتوا فيا البرد فيا الجوع فيا العطش فيا الصهد فيا عندي الم في الراس جي مال لا تيت. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ حاولوا تعقلوا على هادو. هنا غادي ندوزو لهنا كيما ماروكان فرونسي اسبانيول allemand etc. وفي المؤنث نزيدوا لو او على فان. مثلا تنقولوا ماروكان فرونسي فرونسيز. هنا بروفيسور هنا لي ميتي بروفيسور. كاين بروفيسور هو استاذ. كاين بيلوت هو قبطان. كاين باغ اكزومبل بوليسيي. كاين شنو اخر كاين دكتور. كاين بزاف ماصون هو البناء. كاين بزاف كاين انجينيور. كاين بزاف ديال الخدمات بروغرامور. كاين بزاف بلا ما نبقاو نجبدو حيت بزاف. هنا عاوتاني الحاله النفسيه عقلوا معايا. مثلا تنقولوا heureux تيميد خجول جوايو سعيد. مثلا تنقدروا نقولوا هنا تركزوا معايا. هنا كاينه الحاله النفسانيه والحاله الجسديه. الحاله الجسديه عقلوا عليها. مثلا تنقولوا غران كبير بوتي صغير بو جميل. فهمتوا ولا فهمتوش؟ نقدروا نقولوا بال جميله. حاولوا هادو تركزوا فيهم. يعني شنو هادو سو سون دي زادجيكتيف. هادو عباره عن صفات. هذاك الشيء ديك النهار قلت لكم خصكم تعرفوا الصفات. تعرفوا كيلكو زاد فيرب وها انت تتقول دي فراز. يعني الا تبعتي هاد لا فيديو وركزتي فيه ولقيتي راسك ما فهمتيش وما تقدرش دير جمل عرف راه الاشكاليه اخويا فيك. باش نقول لك الصراحه وانا واخا ما تنبغيش ندمر بنادم مي هذا الشرح تنظن بانه بسيط جدا. اي واحد يتبعو غادي يفهمني شنو بغيت نوصل. يعني انا وريتك الكره بقات في التيران ديالك غادي تمشي تعرف شنو هما لي جنسيات حفظهم.
غادي تحفظ شنو الليميتي، حفظهم. غادي تمشي للحالات النفسيه، سعيد، فرح، حزين، اي حاجه تعطيك تقدر تقلب عليها. غادي تمشي عاوتاني للجسديه، طويل، قصير، رقيق، غليظ، فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ عاوتاني تجي لهنايا تمشي عاوتاني للعمر، هنا تكتب غير الرقم وتدير اون. هنا عاوتاني تتعرف اسماء ديال الاشياء، ستيلو، كومباك اللي هو بيكار، تروس اللي هو لا تروس، كايي، ليفر، اكسيتيرا. هنا مثلا تتعرف فيا الجوع، فيا الصهد، فيا تتعرف هاد الكلمات، قولهم في دماغك وحاول تقلب عليهم. هنا باش تبحث ويترسخوا لي زانفورماسيون في دماغك. فهمتوا ولا فهمتوش؟ حيت كل ما بحثتي على حاجه تيتزادوا يترسخوا في دماغكم. تتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم وتفهموا. غادي نعطيكم واحد ليكزارسيس، انا بغيتك انت هنا دير لي، ركز معايا في ليكزارسيس بالاختيار ديالك، اتفقنا؟ نخلي لك انت لو شوا، ركز معايا. دير لي جمله فيها جو في الجنسيه، دير لي جمله فيها تو في المهنه، دير لي جمله فيها هذه في الحاله النفسيه، جمله هذه في الحاله الجسديه، عاوتاني جمله فيها الامر، جمله فيها هكا كيف درت انا. غادي دير لي دي فراز من عندك، خليهم لي في لي كومونتير، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو ما فيها والو باش كلشي ان شاء الله يستافد. اتفقنا؟ انا تنحاول نسامبليفيكم، وقولوا لي واش عجبكم لا فيديو، نزيدكم نوع اخر بدوطخ فيرب عاوتاني كيتستعملوا بزاف. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ كان معكم زينتي، لا علاقه بكم فيديوهات جايه ودروجيه، نقول لكم السلام عليكم.